والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله ربه شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. أما بعد، ففي إطار الموسم الثقافي الإسلامي 17 الذي تنظمه إدارة الشؤون الإسلامية بوزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، يسرنا أيها الأخوة ويسعدنا أن نستضيف هذه الليلة المباركة إن شاء الله تبارك وتعالى ضيفنا الجليل العلامة الكاتب المفكر الداعية الكبير أبا الحسن علي الحسني الندوي. أيها الإخوة، إن أبا الحسن، ولا أزكي على الله أحدا، يمثل نموذجاً متميزاً من الدعاة إلى الله في هذا العصر، الذين كما ذكرنا جمعوا بين الأصالة والمعاصرة وبين القديم والحديث، وإتقان عدد من اللغات الأجنبية، وترجمت كتبه ومؤلفاته التي ألف معظمها باللغة العربية، ترجمت إلى الإنجليزية وإلى الأردية وإلى التركية ليفيد منها الناس على أوسع نطاق. وإلى جانب نشاطه وعمله في الدعوة، فهو يشغل عدداً من المناصب بين الرئاسة والعضوية لمجموعة من المراكز والمؤسسات والجمعيات الدينية واللغوية والأدبية وغير ذلك. لا أطيل عليكم وأظنني قد أطلت، وأدعكم مع سماحته في محاضرته التي سيلقيها عليكم بعنوان قيمة الأمة الإسلامية بين الأمم ودورها في العالم. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعل علمه وما تجشم من عناء وتعب في ميزان حسناته يوم القيامة، ونسأله تبارك وتعالى أن يمد في عمره وأن ينفع المسلمين بعلمه وجهده، اللهم آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وليتفضل جزاه الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. سادتي وإخواني، أنا حائر في أمري هل أقرأ المحاضرة التي أعدت لهذه المناسبة الكريمة أو أن أرتجل الكلام ارتجالا. فقد جربنا وشاهدنا مرارا أن الكلمة المكتوبة إذا تليت تلاوة قد تشق على المستمعين ويتبرمون من سماعها، فأتوكل الله، أعتمد على الله، وأقول ما يفتح الله به علي في ضوء هذا المقال الذي سيطبع إن شاء الله ويوزع تطلعون عليه. إخواني، إنما جربنا على المجتمع البشري وعلى أفراد الإنسانية وعلى إخواننا وعلى أنفسنا أيضا، أننا إذا مررنا بلوحات وبلافتات مرات كثيرة وبطريق عادي يومي، فإنها لا تستدعي انتباههم. وقد يمكن إذا سئل أحدهم
ما هي اللوحات التي تمرون بها كل يوم، وما هي اللافتات، وما هي المنازل المكتوب عليها أسماء الساكنين. ولم يتيسر لهم جواب، وذلك لأن الإنسان إذا مر بشيء عادي ليست له عناية به أو ليست عنده حاجة إليه، فإنه يمر به مرا سريعا. وكذلك يقع الدارسين للتاريخ الإسلامي والتاريخ البشري كذلك، لتاريخ الحروب الطاحنة، لتاريخ الثورات الكبيرة المغيرة للمصير، لمصير الأمم، لمصير الشعوب، فإنهم قد يمرون بجملة أو بعبارة أو بحادثة تستعي انتباههم وتستوقفهم وقفة طويلة، وقفة خاشعة، وقفة متأملة. كيف وقع هذا؟ وكيف تكلم فلان بكذا؟ وذلك لأنه قد اعتاد قراءة الاطلاع على الحوادث ودراسة التاريخ، ويقرأ التاريخ كان شيء عادي، وهذا يقع كثيرا. وأنا أعتبر نفسي وأعتبركم أيها الإخوان من المطلعين التاريخ، الدارسين المتتبعين لتاريخ الإسلام وللسيرة النبوية كذلك. فأنا أنتهز هذه الفرصة الكريمة التي أتاحها الله وأكرمني بها أن أستلفت انتباهكم، أستلفت نظركم إلى جملة تأتي في السيرة النبوية، ولكنها لا تستحوي انتباهنا ولا تستوقفنا. كانت جديرة بأن تستوقفنا وقفة خاشع حائر متأمل دارس باحث متسائل، كيف قال فلان هذا الكلام، وكيف وقع هذا. من ذلك ما نقرأه في التاريخ في السيرة النبوية أنه لما جاء قريش، لما زحفت قريش على المدينة، وكان عدد المقاتلين كما رواه التاريخ باتفاق أنه كانوا 1000 رجل شاكي السلاح مسلحين مسلحين سلاحا تاما. وكان الذين جاءوا ليناهضوهم وليقاتلوهم لا يزيد عددهم على 313 رجلا، فكانت نسبة بعيدة جدا. الفجوة لم تكن عميقة، بل كانت شاسعة طويلة جدا، وكان القياس يقتضي، بل كان العقل البديهي، كانت تجارب الحربية، وليس تجارب الحربية بل العقل الإنساني العام كان يقضي بأن المسلمين لا قدر الله ونستغفر الله أن المسلمين سيهزمون، لأنه لا مناسبة بين العددين. هم 1000 في سلاح تام مجهز بالسلاح ومدرب على الحروب، وهؤلاء 300 رجلا و313 رجلا. فكان العقل العام، البداهة واستنتاج النتائج في ضوء الوقائع وفي ضوء العقل العام كانت تقرر وتقضي بأن المسلمين لا قدر الله ونستغفر الله سيهزمون. واستعرض الرسول صلى الله عليه وآله وسلم هذا الواقع، واستعراض النبي للواقع لا ينافي النبوة، لا ينافي مكانة النبوة. فاستعراض الواقع شيء معقول، وشيء إنساني، شيء حسي، شيء سائغ لا بأس به. استعرض الواقع فرأى أن الفجوة بعيدة جدا، أن التفاوت عظيم جدا لا يقاس. 1000 رجل شاكي السلاح مدرب للحرب ومتحمس جدا على قد شافة الإسلام وعلى القضاء المستقبل الإسلامي، على القضاء على الدعوة الإسلامية. وهناك 13 رجلا
313 رجلا فيهم صبيان، فيهم بعض الصبيان الذين جاءوا حرسوا وتملقوا في الحقيقة ليسمح لهم بالخوض في الحرب، المشاركة في الحرب. فلما رأى الرسول عليه الصلاة والسلام هذا الواقع قام يصلي، لأنه يعرف أن النصر بيد الله تبارك وتعالى، وأنه ليس السلاح هو القاضي المقرر للمصير، وليس العدد هو القاضي المقرر للمصير، وليس التدريب الحربي وليس الحماس الحربي هو القاضي المقرر للمصير. المقرر للمصير والقاضي إرادة الله تبارك وتعالى. فبدأ يصلي يخشع ويرق قلبه وتدمع عينه حتى رق له قلبه سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. قال: يا رسول الله، لا توكل على الله ولا تفزع، ولا لم يستطع أن يرى هذا المنظر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جملة هي التي يستلفت اتجاهكم، يستلفت نظركم وتأملاتكم إلى هذه الجملة التي وسامعوني إذا قلت التي تفوت كثيرا من القراء، يفوت التأمل فيها والاعتبار بها، معرفة قيمتها. قال: اللهم إن تهلك هذه الإصابة لن تعبد. وجاء في بعض الروايات في بعض السير في كتب السيرة لن تعبد على الأرض، وجاء في بعض الروايات لن تعبد أبدا. كيف يقول هذا الرسول عارف بالله تبارك وتعالى، عارف بغناه، عارف بصمديته، عارف بقدرته، عارف بأنه أسمى من كل هذا. إن هزمت الطوائف أو انتصرت الطوائف وقامت دول أو زالت الدول وتقلبت الأحوال والأوضاع، الله غني عن كل ذلك، وأنه لا يخوف. يعني وأنا أستغفر الله تبارك وتعالى أقول أنه لا يخوف. كيف قال الرسول عليه الصلاة والسلام: اللهم إن تهلك هذه الإصابة لن تعبد. فكان بعد ذلك النصر المبين، النصر الخارق للعادة، المحير للعقول والألباب والتجارب الحربية وتاريخ الحروب الساحقة الشان. لما قال الرسول عليه السلام: اللهم إن تهلك هذه الإصابة نصر الله المسلمين. فكان معنى ذلك أن قيمة المسلمين، أن شريطة بقاء المسلمين، وأن مبرر وجودهم رغم هذه المعارضات العنيفة وهذه المؤامرات الدقيقة وهذه العزائم القوية وهذه أسلحة المدمرة، إن صلاحية بقائهم، إن شريطة بقائهم، وإن مبرر وجودهم مع هذه المعارضات كلها هو أنهم يدعون إلى عبادة الله تبارك وتعالى، يعبدون الله وحده ويدعون إلى عبادة الله وحده، ويحاولون يجاهدون ويجتهدون لتنفيذ أوامر الله تبارك وتعالى، تنفيذ شرائعه. فهذه قيمة هذه الأمة. إخواني، لا أدل من هذا ولا أوضح من هذا. أنا أقول ذلك في ضوء دراساتي، لا أقول دراساتي العميقة، ولكن دراساتي الواسعة ودراساتي المقارنة وتجاربي الحيوية وتجاربي الطبيعية وتجاربي العقلية. أولا نستغرب كيف قال الرسول عليه الصلاة والسلام هذه الكلمة الواضحة الصريحة التي يعني يقول بعض الناس لولا صحة النقل ولا صحة الروايات لما وثقنا، لما اعتمدنا أن الرسول عليه الصلاة والسلام وهو عارف الناس بالرب تبارك وتعالى. أقول هذا وأنا في بيت الله، أقول هذا وأنا في الجامع أمام الناس جميعا، إن الرسول عليه الصلاة والسلام هو أعرف الناس قاطبة من غير استثناء، عارف بجلال الله تبارك وتعالى، وعارف بغناه، وعارف بأنه غني عن العالمين كله، وأنه لا يحتاج إلى الأسباب ولا يحتاج إلى من يدعو إليه وإلى من يوحده ويدعو إلى التوحيد ويدعو إلى عبادة الله وحده وتنفيذ شرائعه. كان الرسول عليه الصلاة والسلام عارف الناس، عارف بني آدم قاطبة من غير استثناء بغنى الله تبارك وتعالى، باستغنائه، بصمديته، ولكنه قال: وإنما كان ذلك إلهاما من الله تبارك وتعالى.
أنا أؤمن بأن الرسول عليه الصلاة والسلام ما جرت على لسانه هذه الكلمة الخارقة للعادة المحيرة للعقول والألباب غير المتوقعة، التي لم يكن أحد يترقب أنه سيقول الرسول هذه الكلمة، إنما كانت إلهاما من الله تبارك وتعالى. ولما نصر الله المسلمين في معركة بدر رغم قلة عددهم ورغم ضعف أسلحتهم، كان ذلك برهانا على أن شريطة بقاء هذه الأمة عزيزة منصورة من الله تبارك وتعالى، غالبة فائزة منتصرة وعالية، كلمتها عالية. شريطة ذلك وقيمته أنه لولا هذه الأمة الإسلامية لما كان هناك أحد من يدعو إلى عبادة الله وحده ويعبد الله وحده ويدعو إلى عبادة الله وحده ويحاول لتنفيذ شرائعه وأحكامه في الأرض. ومعنى ذلك أن شريطة وجودنا، أقول لكم بكل صراحة كما افتتحت كلامي حديثي هذا بقوله تعالى: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. فشريطة بقاء هذه الأمة عزيزة شريفة مكرمة منصورة من الله، غالبة رغم المعارضات ورغم المؤامرات ورغم المناوئات والمناوشات والحروب الطاحنة، الحروب التي تقضي على أمة، تستأصل أمة بأسرها وتستأصل جيلا بأسره. إن شريطة بقاء هذه الأمة وأنها هي التي تعبد الله وحده أينما كانت، وتنفذ أوامره، تطيعه وتنقاد له، وتنفذ شرائعه، وتجاهد وتحاول تجاهد لتنفيذ شرائعه في العالم كله. فإذا فقدت هذه الأمة هذه الميزة، أقول لكم بصراحة، إذا فقدت هذه الميزة التي كانت سببا لبقائها وانتصارها على العدو الغالب، العدو الكثير الكاسر شاك السلاح المسلح، أن قيمة شريطة بقاء هذه الأمة هي أن تظل دائما في كل مكان وفي كل زمان، نقول لكم بكل صراحة، حتى في هذه البقعة الشريفة في الجزيرة العربية التي انبثق منها نور الإسلام، انتشر منها ضوء الإسلام، ومنها نال الجيل البشري في كل عصر ثروتين عظيمتين ونعمتين كبيرتين: نعمة الإيمان ونعمة القرآن، نعمة الإيمان بالرسول عليه الصلاة والسلام وبشريعة الله تبارك وتعالى وكتاب الله تبارك وتعالى، الكتاب الوحيد المحفوظ الذي يقول الله تبارك وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فشريطة بقاء هذه الأمة، أقول لكم بكل صراحة، ليس اقتباس المدنية من هذا البلد ومن ذاك البلد، ولا مسايرة الموضات ومسايرة العادات والتقاليد ومسايرة أحكام الحضارية ومسايرة قوانين الحضارة. ليس شيء من ذلك هو الضامن لبقاء هذه الأمة. الشيء الضامن الوحيد أن تظل هذه الأمة متمسكة بالتوحيد، بعقيدة التوحيد، متمسكة دائبة على عبادة الله تبارك وتعالى وتنفيذ أحكامه وشرائعه في العالم. كلما وجدت ذلك فرصة، كلما سنحت لها الفرص، كلما فتح الله نصرها الله تبارك وتعالى، وكل بقعة تدخلها وكل بقعة من الأرض تحكمها وكل مجتمع تسوده تنفذ عبادة الله، تخضع لله تبارك وتعالى وتطاطي رأسها أمامه وتسجد له وتدعوه وتبتهله وترجو منه وتخافه وتنفذ شريعته وتجري أحكامه، تطبق أحكامه البشرية كلها والمجتمع البشري كله. فإذا فقدت هذه الأمة لا قدر الله هذه الشريطة فقد فقدت جدارتها للحياة، استحقاقها للبقاء. أقول لكم
هذا. وأنا أحمد الله تبارك وتعالى أن الله سبحانه وتعالى قد هيأ لي هذه الفرصة الكريمة لإطلاق هذه الكلمة في أرض ندين لها بالفضل، ندين لها في الإيمان، ندين لها في الإنسانية، حتى في الإنسانية وفي الفضيلة وفي الحضارة وفي الثقافة وفي كل شيء. وهذه اللغة التي تعلمناها منكم. أنا نشأت في الهند، ولكن الإسلام هو الذي هيأ الطريق لوصول هذه اللغة الغريبة في بلاد تحارب فيها اللغة الوطنية الوردية الفصيحة العامرة الزاخرة بالمكتبات والزاخرة بالآداب الرفيعة والشعر البليغ. نعم، البلاد التي تحارب فيها لغاتها المحلية تغزوها هذه اللغة العربية، تغزوها. هنالك مدارس تدرس اللغة العربية، وشباب يهبون حياتهم ويهبون كفاءاتهم وذكاءهم وطاقاتهم كلها لدراسة اللغة العربية. فأقول يا إخواني، إن أكبر شيء يجب أن تحرص عليه الأمة الإسلامية وتعض عليه بالنواجذ وتتمسك به تمسكا قويا هو الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، وتبليغ أحكامه وتنفيذ أوامره، والدعوة إلى التوحيد الخالص، الدعوة إلى عبادة الله وحده. فإذا فقدت لا قدر الله هذه الأمة، فقدت هذه الشريطة فقط وامتلكت كل شيء. أقول امتلكت ما تمتلكه أمريكا وما تمتلكه بريطانيا، ما كفى هذا، لأنه تعرفون جميعا أنه إذا قيل لواحد إذا فعلت كذا يكون كذا، فإذا فعل هو فكان معنى ذلك أنه سيوفى له الوعد. ولكنه إذا لم يحقق هذه الشريطة، إذا لم يحقق هذا المطلوب، فإنه لا يستحق الجائزة. فجائزة هذه الأمة مشروطة، ولا أقول رضا الله تبارك وتعالى ونصر الله تبارك وتعالى مشروط ببقاء هذه الأمة على هذه الصفة الفريدة، الصفة المميزة، والصفة المشخصة، والصفة الكبرى، وأن تدعو هذه الأمة أن تعبد الله تبارك وتعالى وتدعو إلى عبادته. وليس معنى ذلك أنها يعني تكتفي بالصلاة، وإن كانت الصلاة فضل كبير أكبر فضل للصلاة، لكن لا تكتفي بالصلاة أن تصلي هذه الأمة وأفرادها في مسجد كهذا المسجد عمره الله تبارك وتعالى وأبقاه، بل من الواجب أن تدعو البشرية كلها إلى عبادة الله وحده وإلى عقيدة التوحيد. وأذكر لكم على سبيل المثال، حضرني الآن أن رستم قائد قوات الفرس، والذي كان يلي يزدجرد يلي إمبراطور إيران في المنزلة وفي المكانة وفي القوة، أرسل إلى سعد بن وقاص رضي الله تعالى عنه قال: أرسل إلي أحدا من جيشك نسأله نستفسره نستوضحه لماذا جاء العرب قد مضت عليهم قرون متطاولة ولم يحلموا بغزو فارس، لم يحلموا، يعني ليس الغزو يعني العملي، لا، لم يحلموا، بل لو رأوا في المنام أنهم يغزون فارس لفزعوا فزع. يعني هذا ليس من المستحيل الذي يقول لكم إذا كان مثلا تمثلوا واحدا نائما نوما عميقا، إذا هو يفزع ويقوم، يقال له أفراد العائلة أفراد الأسرة يقولون: ما أفزعك يا أخي، الله يسونك، الله يحفظك. قال: أنا رأيت أنني أحلم بأغزو فارس، أنني أغزو فارس، أنني أخرج في إيران غازيا وجاهدا، هذا الذي يفزعني. فالعرب ما كانوا يحلمون، ما كانوا يرون حتى في المنام أنهم سيغزون فارس، أنهم سيغزون رومة الكبرى، ولكن حقق الله هذا وتحقق. فقال: ما الذي جاء بكم؟ الجواب الذي أجاب به سيدنا ربيع بن عامر هكذا فات كثيرا من المؤرخين، وفات كثيرا من المتبصرين ومن المتأملين ومن الخطباء والمؤلفين
قيمة هذا الجواب. هذا جواب لا يوجد له نظير في ضوء، أقول ذلك في ضوء دراساتي التاريخية، أنا تلميذ من تلاميذ التاريخ وحوايتي التاريخ. فإذن هذا الجواب لا يوجد له نظير في تاريخ الديانات وفي تاريخ الغزوات، في تاريخ الديانات في تاريخ الغزوات في وقت واحد. قال له رستم: ما الذي جاء بكم؟ وكان ينتظر أن يقول إننا ضقنا زرعا بالعيش في الصحراء، نشرب ألبان الإبل ونركب الإبل ونعيش، نسكن في أخبية من أديم أو من جلد وهكذا. فسئمنا هذا العيش فخرجنا لنأخذ نصيبنا من هذه الغنائم ومن هذه الثروات ومن هذه الأساليب الباذخة، الأساليب الرفيعة للعيش. ولكنه الجواب الذي أجاب به كان مفاجأة تاريخية ومفاجأة عقلية كذلك. قال: الله ابتعثنا. كل كلمة تحتاج إلى تأمل. لم يقل خرجنا، لا، ولم يقل الله بعثنا. هذا من بلاغته العربية ومن عقله المؤمن أنه ميز بين بعثنا وابتعثنا. قال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء، لم يقل لنخرج من نشاء. كل كلمة تدل على إيمانه وعلى عمق تفكيره وعلى دقة فكره. نعم، مع أنه كان الحديث كله مرتجلا لم يفكر فيه، وأنا أعتقد أنه يعني لم يكن يتوقع أن يوجه إليه هذا السؤال وأنه سيرد عليه. فقال: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده. ومن الغريب أغرب من كل هذا، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. والله لو قال، أنا أقول لكم أنا في بيت الله تبارك وتعالى، لو قال من ضيق الدنيا إلى سعة الآخرة لما استغربنا. يعني في الحقيقة الآخرة أوسع، وكل مؤمن يؤمن بأن الآخرة أوسع وأرفع من الحياة الدنيا. لكن كيف يقول رستم وهو رجل ما أدري هل كان قد تغدى أو لا، ما أدري هل كان لابس لبسته الكاملة أو لا، ما ندري هل كان يملك ما يسد الرمق. إنه يقول من ضيق الدنيا لا سعة. يا رستم، يا قائد قواد الفرس، ما جينا لأجلنا، ما جينا في مصلحتنا، ما جينا في قضاء وطننا، ما ساقنا إليكم أيها الفرس، ما ساقنا إليكم الطمع في الملك والطمع في الثروة، إنما ساقنا إليكم الترحم عليكم، الإشفاق عليكم، الترحم عليكم، العطف عليكم، كيف تعيشون، لنخرجكم من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها. أنتم في ضيق، أنتم كعصفور كبلبل في قارورة من زجاج قد هي فيها الماء وجرعة من الماء وحبوب يأكل البلبل، فأنتم تعيشون كالبلبل، تحتاجون في كل شيء إلى كل شيء. من ذلك ما رواه المؤرخون الوبناء، ومنهم مؤرخ دنماركي كبير من أساتذة جامعة دنمارك، وله كتاب خاص بالساسانيين، ساسانيد امباير، يقول إن يزدجرد لما رأى أنه لا محل له الآن، وأنا في عاصمته الفارسية العربية، فرأى أنه لا بد أن يلجأ ولا بد أن يتهرب يخرج من هنا. أخذ معه 1000 طاهن طباخ، وأخذ معه 1000 مغنٍ، وأخذ معه 1000 مرب للصقور. يقول يا ويلتى كيف أعيش بهذه القلة القليلة، كيف أعيش بهذه القلة القليلة. يعني 1000 طاهن طباخ و1000 مغنٍ يسلونه، و1000 مرب للصقور للطيور. ثم يقول ما أسوأ حالي، ما أشقاني، ما أتعسني، أنا أخرج بهذه القلة القليلة، كيف أعيش؟ نحن خرجنا لنخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعتها. يقول هذا الربيع بن عامر. والله قد فات كثيرا من المؤرخين والمتبصرين والمعلقين والمعلمين والمحللين للحوادث التاريخية أن يفكروا في هذا ويعطوا هذه الكلمة حقها من التأمل. كيف يقول ربيع بن عامر وهو رجل يسكن في خيمة
قد خرجنا أن نخرجكم من ضيق الدنيا، قد أخرجنا الإشفاق عليكم والعطف عليكم والرحمة بكم. قد خرجنا أن نخرجكم من ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. هذه ميزة هذه الأمة يا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، ويا سكان هذه الجزيرة العربية، سكان البلاد العربية والناطقين باللغة العربية والفاهمين للقرآن بطريق مباشر. وتفكروا في هذا. واجب هذه الأمة أن تشفق، أن ترسي لأهل أمريكا، وأن ترسي لأهل بريطانيا، وأن ترسي للدول الكبيرة، إنها كلها في ضيق، كلها تعيش في الضيق، كلها رقيقة، كلها عبيد عادات، عبيد موضات، فاشنز، عبيد موضات، عبيد أحكام، عادات وأعراف هم وضعوها. فهم عبيد أنفسهم وعبيد حضارتهم. لا يستطيع أحد أن يخرج في غير اللباس الذي يجله الناس، لا يستطيع أن مثلا يمشي عافيا، لا يستطيع أن ينصف الناس، إنما ويعيش في مكان متخيل مصطنع صناعي سامن. وهم كلهم عبيد مدنيتهم وعبيد عاداتهم وعبيد موضاتهم وعبيد قوانينهم. فكان كان المتوقع والمرجو والمعقول أن تشفق هذه الأمة ترق قلوبها لهؤلاء، بدل أن تحسدها، بدل أن تغبطها وتحسدها. يا ليتنا كنا نعيش كما يعيش الأمريكيون، يملكون ثروات عظيمة، يملكون ملايين. يا ليتنا عشنا كما يعيش البريطانيون، يا ليتنا عشنا كما يعيش الهندوس في الهند. لا أبدا، كان الواجب أن نترحم، أن ترق قلوبنا لما هم فيه من ضيق، لما هم فيه من عبادة لموضاتهم ولقوانينهم التي وضعوها هم بأنفسهم. فيا أيها الإخوان، إن شريطة بقائنا وشريطة عزنا وشرفنا وشريطة نصر الله تبارك وتعالى لنا أن نعيد خصائصنا، أن نعيد ميزة التي ميز الله بها، فضل الله بها على الأمم. أما أن نقلدهم في موضاتهم، وأن نحسدهم على ثرواتهم وعلى سلطتهم مثلا وعلى حضارتهم، هذا عدم قدر لنعمة الله تبارك وتعالى. فلا بد أن نذكر دائما أن الله تبارك وتعالى قد نصرنا في بدر، لأنه صدق قول الرسول عليه الصلاة والسلام: اللهم إن تهلك هذه الإصابة لن تعبد. فصدق الله تبارك وتعالى هذا. ويجب أن نحافظ على هذه الشريطة، وأن نقوم بواجب الدعوة، أن لا نحسدهم، لا نغبطهم، بل ترق قلوبنا لهم، وأن نخرج إلى هذه البلاد دعاة هادين مرشدين موجهين. نعم، ونضرب لهم مثلا مبتكرا لم يكونوا يحلمون به، مثلا في البساطة، مثلا في صلابة الإيمان، في قوة الإيمان، وحتى يدعو ذلك إلى أن يجلونا وإلى أن يتتلمذوا علينا ويقتبسوا منا ويقتبسون منا ويستنيرون منا النور، نور الحياة، ونور الفطرة السليمة، ونور خشية الله تبارك وتعالى، ونور الاعتماد على الله تبارك وتعالى، ونور المصابات البشرية الحقيقية. هذا الذي نخافه الآن، أن المسلمين قد نسوا وتناسوا، قد نسوا هذه الشريطة، أن الله تبارك وتعالى قد نصرهم، لأنه صدق قول الرسول عليه الصلاة والسلام: اللهم إن تهلك هذه الإصابة لن تعبد. فيجب أن نعود إلى هذه الميزة، إلى هذا الفارق الأصيل الجذري
بيننا وبين الأمم، وأن نكون دعاة إلى الله تبارك وتعالى وعبادا لله تبارك وتعالى وحده، ودعاة إلى التوحيد، ودعاة إلى المساواة البشرية، ودعاة إلى العدل الإنساني، ودعاة إلى الخضوع لله تبارك وتعالى، بدل أن نعتبر تقليد الحضارة الغربية وتقليد الشعوب الغربية الفوز الأكبر، لا أقول المعراج ولكن الفوز الأكبر. فيجب أن نكون معتزين بنفوسنا، معتزين بإيماننا، معتزين بعقيدتنا، معتزين بحضارتنا، معتزين بتعاليم النبوة، واثقين بنصر الله تبارك وتعالى. هنا تتغير خريطة العالم، لا تتغير بالمؤامرات التي تحاك هناك والمخططات التي توضع هناك، إنما تتغير خريطة العالم بعودة هذه الأمة إلى منهجها، إلى مبدأها، إلى غايتها، وإلى ميزتها، وإلى الكرامة التي أكرمها الله بها. هذه كلمتي القصيرة، إنما لخصت كلمتي، وستطبع هذا المقال إن شاء الله تطلعون عليه، ولكني استحييت وخفت أن أدخل السعامة عليكم إذا قرأت هذا المقال الطويل، وإن لم يكن طويلا كثيرا. فأرجو من الله تبارك وتعالى أن أكون قد برأت ذمتي قليلا، وأنني قد قمت بواجب الشكر والامتنان لكم، لأن هذا كله إنما تعلمته منكم، تعلمته من الجزيرة العربية، وتعلمته من المسلمين، من الأمة الإسلامية الأولى، ومن كتبها ومن علومها، وهم الذين نشروا الإسلام في كل العالم. فأرجو أن تكونوا تتبعوا منصب القيادة، وأن تأخذوا مكانكم في مجال هذا العصر، وفي هذه الساحة وفي هذا العصر تأخذوا مكانكم اللائق بكم، المشرف لكم والمنقذ للبشرية كذلك. هذه كلمتي قصيرة، وأشكركم على حسن الاستماع، وأرجو حسن الاستماع الانتفاع كذلك، والأمر بيد الله تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله.